احلى جمهور، احلى قروان. اعطوني تحية اقوى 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 من هكا برشا، اقوى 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 اقوى. وينهم جماعة زمردة؟ كوكب زمردة وين؟ كوكب اكسن وين؟ كوكب مغامرات وين؟ بالنسبة لعرض اليوم، donc اوستيلوزيا band، groupe composé de 15 musiciens، باش يكونوا فيه برشا غنيات نتاع سبيس تون اللي تربينا عليهم في الطفولة نتاعنا. Donc باش تسمعوا un arrangement نتاع des variétés نتاع des instruments كيما violon، كيما الفلوت، كيما l'accordéon، xylophone. احنا à la base donc on est un groupe qui joue l'anime japonais. Donc الفكرة من الاول بدات انه نعزفوا الموسيقى نتاع les animés، bien sûr، puisque غنية سبيستون هما بيدهم الغنيات اللي غنية الانمي اللي ولاو معناتها مترجمين بالعربي. Donc هذاك علاش عطات الطلب من ال public انا ولينا نخدموا زيادة برشا غنيات نتاع سبيستون. Donc احنا 15، donc عندنا كورال وعندنا deux chanteurs solistes، نور بشيخ العربي وحاتم النصري، وعندنا donc les autres instruments كيما البيانو، ال violon، guitare électrique، batterie. فرحانين برشا اللي جينا بحذاكم اليوم، بالحق فرصة مزيانه، فرحانين بال invitation هذيا. C'est un grand plaisir انا نكونوا لهنا، وان شاء الله كان فما برشا فرص اخرين نكونوا بقدره ربي موجودين. نستنى في التفاعل نتاع ال public، حضروا رواحكم. ان شاء الله، ان شاء الله بحول الله نفرحوا الصغيرات والكبيرات والناس الكل، يعني ال catégories d'âge الكل. سبيس تون ما فما حد déjà ماهوش متاثر بالاغنيه هذيا من طفولتنا من كل. Donc نعاودوا ذكريات الطفولة كلنا نعاودوا نعيشوهم مع بعضنا. انا واحد من الناس نرجع عمري 9 سنين déjà مرة اخرى. عندنا le 5 في المستير ان شاء الله، déjà عندنا tournée كاملة على كامل ولايات الجمهورية بحول الله ان شاء الله. وعلاش ليه نعملوا عرض اخر في القيروان؟ باش نعملوا برشا جو برشا جو برشا جو، juste كونوا حاضرين كهو معنا توا. ليلة مزيانه، اللهم صل على النبي، تعدت سهريه مزيانه تفرهدوا فيها الصغار، وان شاء الله ديما قروان هكا، وان شاء الله ديما من احسن لاحسن. ياسر محليه العرض وعملنا جو على الاخر. نحبوا ديما تصير هكا عروض في القروان، خاطر rarement وين تصير هكا حاجات، وهكا كلي جددنا la belle époque نتاع الغنايات هذوما. عملت ياسر جو انا personnellement، وان شاء الله تتعاود حاسيلو. حاجة باهيه، c'est bien que فما mélange ما بين ال nostalgie والحاجات هذيا، ان شاء الله راهو حاجات ما خير. والله ما شاء الله، يعطيهم الصحة، ذكرونا في الصغر وذكريات و souvenirs. لا، عملنا جو في القروان، يعطيهم الصحة، والله ما قصروش، وان شاء الله ديما هكا، وان شاء الله ديما القروان حافلة. الحياة FM. الحياة FM. زهرة الحياة.